Bonjour, aujourd'hui غادي نشوفوا la création ديال واحد الميكانيزم من A ل Z en même temps غادي نشوفوا l'assemblage ديالو ونشوفوا السيميلاسيون ديالو. هاد الميكانيزم عبارة على كريك مانييل ديال لي فواتير. نبداو. الكاشيا. لا كنجيو كندخلو اسامبلي ديزاين، كليكي مره واحده على البروداكت ونجي كليكي على بياس اوتوماتيكمون كتكري لي هنا واحد لا بياس. كنجي كندخل كور برينسيبال دوبل كليك و غادي نجي كليكي على البلان اللي باغي انا نديسيني فيه. دونك غنمشيو في بياس اللي مدابا الاولى، مدابا البياس اللي كاينه تحت غنصاوب داكشي غير فيزيالمون. دونك غادي نجي هنايا و غادي نطلع شويه فوق، غادي ناخد كومبيون وغادي نجي هنايا نحاول نزيد هذا شويه، هذا تا هو نزيدو هنا شويه وندير لهادشي سيميتري بارابور هاد لاكس. دونك غنجي غادي ناخد واحد الساكل هنايا اللي تكون عارف العبار ديالها، نشوف شحال فيها، نعطيوها هي 14 وغادي ندير هاد الساكل هادي حتى هي سيميتري بارابور لهاد. غادي نخرج وغادي ندير اكستروزيون، ندير واحد 7 مثلا اوكي، وغادي ناخد واحد البلون اللي هو هذا مثلا نعطيه 25 ابيرسي وندير اوكي. غادي نجي ناخد فونكسيون سيميت، ناخد بعدا نمشي للاكستروزيون هذا كليكي عليه مره واحده وندير فونكسيون سيميتري ونعزل هاد بلون اللي زدت ونقول ليه راني بغيتو سيميتري بارابور ليه راه هو هذا هو عطاه ليا. نقول ليه بغيت نرسم في البلاصه هادي، نجي يعني نجي نشد هادي وهادي وهادي ندير لهم كونفيرتير وناخد لين اللي غادي نشدو غادي ندير مع هذا وغادي نخرج غادي ندير اكستروزيون وغادي ندير جيسكا بلون. هذا هو البلون ديالي اللي بغيت ندير جيسكا عليه وغادي نخرج. دونك هاي البياس الاولى عطاتني. لا بياس الثانيه اللي عندنا هي هادي. دونك غادي نجيو كنمشيو بروداكت دوبل كليك عاوتاني باش نكريو البياس الثانيه، ونكليكيو مره واحده على بروداكت ونجيو نكليكيو على بياس. كتكري لنا البياس الثانيه نكليكيو على كور برينسيبال دوبل كليك كيصيفطنا بار ديزاين. كنجيو ونقول ليه بغيت نرسم في البلاصه هادي و غادي نمشي غادي نكونفيرتي هادي. دونك وغادي نجي لهنايا غادي ناخد واحد الساكل حتى هي فيها 14 مثلا في البلاصه هادي، وغادي ناخد دوبل كليك وناخد ساكل اخرى هنا وساكن اخرى هنا وهاد الساكل عندك لا كونسونطريسيتي بارابور لهاد الساكل. دونك نجي ناخد واحد الكوطاسيون خفيفه مثلا هنا نعطيها واحد 16 نعطيها واحد 16 وهنا نعطيها واحد 16 وغادي نجي غادي ناخد هذا وغادي نقول ليه كون لي طونجونس مع هذا ومع هاد الساكل وعاوتاني مع البلاصه ومع البلاصه غادي ناخد انغوم وغادي نمسح ناخد عاوتاني وغادي نحاول هادي نطولها شويه بحال هكا. غادي نخرج دابا وغادي ندير لها شنو غندير لها اكستروزيون اكستروزيون مثلا شحال غنعطيوها 4 ابرسي اوكي كما كتشوفوا ها هي تعطاتنا هنا. دونك هادي راه هي نفسها هادي اللي من هنا وهادي اللي من هنا وهادي اللي من هنا. دونك غير كتعاود دونك غادي نعاودها. غادي نجي شنو غادي ندير؟ غنرسم هاد لابياس هادي اللي كاينه هنا
غادي نرجع لكارتيا وغادي نمشي بروداكت، نسد هذا وكليكي مرة واحدة على بروداكت ونمشي كليكي على بياس ونجي هنا دوبل كليك على كور برينسيبال كيصيفطني لبار ديزاين ديال البياسة الثالثة. دونك غادي نقول ليه بغيت نرسم مثلا فهاد لا سيرفاس هادي، شحال من اكستنسيون هنا باش نبقى عاقل. نلقى دابا واحد الخاصية أخرى بعدا هذا مثلا نشدو نديرو ليه سيميتري. دونك نشدو سيميتري كيقول لك عطيني بلان اللي هو كيكون الوسط وكيقول لك عطيني لابيس كيعطيك السيميتري ديالها. دونك هي هادي ورجع ملي بغا يرجع البياسة ديالي اللي كنت كنرسم فيها دابا دوبل كليك على كور برينسيبال كيرجعني لها وغادي نرجع اصلا يلاه غادي نبدا. دونك غادي نجي هنا ونقول ليه بغيت نديسيني. غادي نجي اول حاجه هادي نكونفيرتيها وغادي ناخد فورم اوبليك اللي غادي ناخدها بحال هكا مثلا نعطيها هنا دوز ونصغرها شويه هنا. اي بيان دابا نزيد نصغر هذا شويه ونجي هنا غادي نخرج وغادي نقول ليه دير لي واحد ليكستروسيون. هاد ليكستروسيون نقول ليه جيسكا بلان اللي هاد البلان هو هذا اوتوماتيكمون غادي يعطيه ليا البياسه ديالي كتبان ليا مصور. دونك شنو باقي ليا نرجع لابيس نرجع الميكانيزم ديالي. كنلاحظ بقى لي هاد الاكس اللي كاين الوسط نجي مغاديش نفكر بزاف وغادي نجي نقول نمشي للبروداكت و نكريي ان بيس عاوتاني من جديد. دونك دابا كنعرف كيفاش نكريو ان بيس و دوبل كليك على كور برينسيبال غيحول البار ديزاين ديالو وغادي نجي لهاد البلاصه هادي. لاحظوا انني كنرسم على البياسه مي اون ميم طون راني في البياسه الاخرى. هذا هو الحاجه الزوينه انك رسمو في اسامبلي ديزاين. دونك غادي نجي هنايا كبر هاد الساكل شويه وغادي ناخد واحد الساكل اخرى اللي هي هادي نديرو هادشي غير فيزيالمون وغادي نخرج. مغاديش نستعمل اكستروسيون نستعمل ملتي اكستروسيون اللي هي هادي. غادي نجي لهنايا الاولى غادي نحاول نعطيها واحد طونش ابيرسي وهادي او ميم طون. الا لاحظنا درنا ابيرسي هنا نلقاو هنا طون حنا مبغيناش هاد الطون. دونك حتى هنا غادي نعطيو طونش في الاكستروسيون الثاني ها هو وغادي نجي في بليس وغادي نقول ليه بغيت غير هاد الاكستروسيون الثاني هو اللي يدار ليه وغادي ندير هذا بحالو ديبلاصي نزيد شويه صافي ندير اوكي. لاحظوا عطاونا نفس لافورم هنا اكس وهنا هادي اللي كتشد فيها هاد لابياس هادي اللي كتشدو بها بيدنا كندورو بها مانيوالمون. دونك غادي نجيو كاين هنا واحد الطو غنقول ليه عاوتاني لاحظوا ان فاش شي فاش كيفير كناخدو هاد البلون هذا مثلا وغادي نقولوا ليه بغيناك دير لنا هنا الساعه واخا الساعه كنبصر من التحت ولكن ماشي مشكل. علاش حيت غادي نخرجو غنديرو بوش وغادي يدير لنا بوش فيها كامل. دونك شنو باقي لي دابا باقي لي غير هاد لابياس هادي اللي كاينه هنا باقي لي هاد لابياس. دونك غادي نمشي باك و شنو غادي ندير شنو غادي ندير غادي نكري اون بياس اخرى ندير وي
وغادي نجي وغادي دوبل كليك على كون برينسيبال وغادي نجي لهنايا. هنا كنلاحظوا ان البلاصه بعيده الا بغينا نصايبوا فيها هادي، دونك غناخدو واحد البلون بارابور لهاد لا سيرفاس هادي، ونقول ليه ونديبلاسي انا فيزيالمون، ونقول ليه شي لهنايا مثلا اوكي، ونقول ليه انت بغيت نرسم واحد ليسكيز. دونك غادي نجي نكونفيرشي غير هاد السيركل هادي، وغادي نقول ليه دير لي واحد ليكستروزيون سامبل اكستروزيون اللي هو هذا اوكي، وغادي نجي مثلا غادي ندير فيه واحد الشونفران هنا وهنا، نعطيه مثلا هو دو اباسيو اوكي. دونك شنو باقي ليا؟ نرجع لهادشي، باقي لي هاد لابيس فوقاني. دونك لابيس فوقانية، دونك نجي برودكت، ناخد كليك على البرودكت ونجي كليك على بيس، اوتوماتيكمون كيكري لي بيس ديالي اللي هي هاي نسيليكسيونيها، و دوبل كليك على كوب برينسيبال كيحولني لبار الديزاين ديالها. دونك دابا غادي نجي وشنو غادي ندير؟ غادي نقول ليه بغيت نرسم فهاد البلاصة هادي اللي هنا، وغادي نقول ليه جي وعطيني واحد لا فورم اللي هي اوبليك مثلا، هي هادي انها كبيرة بزاف ماشي مشكل، نقدرو نصغرو كيما بغينا. دونك هنا غنعطيو واحد غير دوز كاركتر، نزيدو مازال و صافي. نشوفو هذا شحال فيه 52، دونك نخليوه 52 و نقولو لهاد البوان مع هاد لاكس يكون 26. دونك وغادي نجيو ناخد واحد بوان هنا ونقول لها كونسونطري سيتي هادي ياك، ونقول لها إليمون دو كونستركسيون غير إليمون ناخد منها واحد لاكس. علاش؟ حيت بغيت الساكل اللي تحت تجيني مثلا مع الساكل اللي هنا، ونديرها هنا وغادي ناخد كوطاسيون ديالها وغادي نقول ليه فيها 14، او نفس الحاجة غادي نشدها وغادي ندير لها سيميتري بارابور لهاد لاكس هذا اللي كاين لتحت هذا، وغادي نخرج غادي نقول ليه عطيني اكستروزيون جيسكا بلان، وهاد البلان اللي هو هذا اوكي. دونك دابا شنو بقى ليا؟ هادي رسمناها، هادي رسمناها، هادي رسمناها، هادي رسمناها، هادي رسمناها، شي حاجة بقات لينا هادو لي فيس ماشي مهمين، دونك مغاديش نديرهم. غادي نجي أهم حاجة غادي ندير، غادي ناخد كل حاجة نديرها بلون باش داكشي يبقى واضح. صافيك مثلا هذا نعطيه بلون، وهذا تا هو نعطيه بلون، سيليكسيونيتهم بجوج نسيليكسيونو واحد كاشي يدير اللي بغا. دونك هذا مع لا ديرنيير بياس اللي صاوبنا وناخدو بروبريتي وغادي ناخدو غرافيك، ناخدو مثلا الصباط اوكي مكاينش مشكل. ناخدو هاد لابياس هادي نديرو لها بروبريتي كولور ونديرو لها مثلا ماشي مشكل. دونك صافي شنو دابا نمشيو نديرو؟ نمشيو للبروداكت ديريكت، غادي نجي نفيكسي هاد لابياس هادي، و بغيت ناخد واحد، لاحظتو هانتوما دابا غنستعمل
هادي كوطاسيون بين بياسة و بياسة، هادي في اسومبلي ديزاين كنقول بشحال بغيتيها تكون بعيدة عليها. أنا بغيت نحاسب شحال يكون، بغيتها تكون بعيدة هاد الرقم هذا اللي مشات فيرغيل اوكي وندير ميزاجون سيبريمي اوكي. المهم عطاني دابا العدد اللي بغيت. شنو غادي نجي ندير دابا؟ غادي ناخد بروداكت وغادي ناخد بياس اخرى وناخد كود برينسيبال وغادي ناخد بغيت نرسم فهاد لا سيرفاس هادي وغادي ندير ليها باش ناخد كود برينسيبال كليكي عليه دو فوا باش يحول البارت ديزاين ديالها. ناخد قلم غادي نكونفيرتي هاد السيركل هادي سيليكسيونيهم بجوج دقة وحدة كونفيرتي وغادي نجي غادي ناخد هادي كونسونطريسيتي مع هادي وهادي كونسونطريسيتي مع هادي. دونك غادي نجي هنا غادي ناخد ديامتر ديالها يكون 17 وهنا 17 بحال كيما درنا الأولى با 17 و غادي نجي غادي ناخد هذا طونجونج مع هذا وهذا طونجونج مع هذا غادي نجي غادي نمسح هذا وهذا. طون دابا غادي نجي غادي نخرج وغادي ندير لي اكستروزيون تا هو باج 4 وغادي نجي هنا دابا صافي ها هو رسمت لابيس ديالي. غنجي نقدر ندير لها واحد دابا غنمشي ليجان بروداكت ومغاديش نفكر بزاف غادي دابا نخدم غير بسيميتري. دونك دابا غادي نجي السيميتري كيقول لي هاد البلون اللي عندك بغيتي بارابور لي سيميتري وكتعزل لابيس اللي هي هادي. دونك ها هي عطاتني غنعاود نعزل البلون هذا ونقول ليه بغيت هادشي تكون لي سيميتري. نعاود نعزل هاد البلون ونقول ليه هادي بغيتي تكون لي سيميتري وغادي نعزل عاوتاني هاد البلون هذا نقول ليه هادي بغيتي تكون لي سيميتري ونعزل عاوتاني هاد البلون هذا ونقول ليه هادي بغيتي تكون لي سيميتري. دونك غادي نجي نعاود نعزل هاد البلون هذا ونقول ليه هاد لابيس اللي بغيتي تكون لي سيميتري كيعطيها ليا كيما بغيت. دونك كملت داكشي اللي بغيت الميكانيزم كيبان ليا كامل مخصص حتى شي بياسة. دونك غادي نجي وغادي نمشي كينيماتيك ديريكت واخا مكملش لاسومبلاج نشوفو واحد الحوايج اخرين اننا نقدرو نسيميليو بلا من اسومبليو الا كنا كنعرفو. ناخد اول حاجه ناخد لي بيس لي فيكس نوفو ميكانيزم اوكي ناخد هادي اي نجيو هنا عندنا ليزون بيفو. دونك ناخد لي ليزون بيفو اللي عندي ناخد هادي مع هادي هاد سيرفاس مع هادي و ديستانس. دونك وغادي نجي هنايا غادي ناخد هاد لاكس مع لاكس هاد سيرفاس مع سيرفاس ديستانس اوكي. نفس الحاجه غادي نجي غادي ناخد هادي مع هادي وهاد سيرفاس مع سيرفاس افيك ديستانس اوكي. عاوتاني غادي ناخد هاد لاكس مع هاد لاكس هاد سيرفاس مع سيرفاس وندير ديستانس اوكي. نفس الحاجه غادي نجي غادي نطبقها هنايا غادي ناخد هادي مع هادي وهاد سيرفاس مع سيرفاس ديستانس اوكي. وغادي نجي غادي ناخد اون ميم طون هاد لاكس هادي اللي هنا مع هاد لابيس اللي كاينه هادي لاكس ديالهم جوج وهاد سيرفاس مع هاد سيرفاس افيك ديستانس اوكي. دونك هادشي غادي مزيان
غادي نجي غادي ناخد هاد لاكس ديال هادي مع هاد لاكس ديال هاد لابيس، هاد السيرفاس مع هاد السيرفاس ديستونس اوك، وغادي ناخد هاد لاكس مع هاد لاكس وهاد السيرفاس مع هاد السيرفاس افيك ديستونس اوكي. كلشي غادي هو هداك. هنا عندنا واحد ليزون بيفو بين هاد اللاكس و درت واحد الخطأ ومديتهاش فيه اللي هو أنني هنا ما درتش واحد الطول، دونك ماشي مشكل. نرجع أي حاجة ما درتهاش نرجع دابا نكليك على هادي دوبل فوا باش غترجعني ديريكت في بارت ديزاين، وغادي نقول ليه أنا بغيت نرسم في هاد البلاصة هادي، معرفتش شنو نختار بالضبط، غنقول ليه أنا بغيت نرسم في هادي اللي هنايا هاد لا سيرفاس. غادي نجي غادي غير نكونفيرشي هادي ديال اللاكس وغادي نجي غادي ندير ليه جيسكا ديرنيي اوكي، وغادي نجي لا ميم بياس اللي من جهة أخرى غادي نكليك على دوبل، كليك على دوبل فوا وغادي نقول ليه بغيت نرسم فهاد لا سيرفاس هادي، وغادي نجي غادي ديجا نكونفيرشي هادي وغادي نخرج غادي نقول ليه حتى هي عطيني واحد البوش جيسكا ديرنيي وغادي ندير اوكي. دونك شنو بقى ليا دابا؟ غادي نرجع ليشان سينيماتيك وغادي نقول ليه عطيني واحد ليزون بيفو بين هادي وشنو وهاد الطغو هذا اللي كاين هنا، كيعطيه ليا نقول له هاد السيرفاس هادي وهاد السيرفاس هادي بما انها بعيده عليها دونك غادي نديرو هنا ديستونس ونديرو اوكي. كنلاحظوا ان هذا راه فيكس مع هذا دونك غنكاستريو مع هذا اللي اونكاستري افيك هذا اوكي. صافي دابا كيبان لينا شنو نشوفوا شحال من دوكريت ليبرتي باقا لينا، بقينا 6 دوكريت ليبرتي. دونك هنا عندنا ليزون بيفو هنا بين هاد البياسه وهاد البياسه عندنا ليزون هيليكويدال يعني بحال الفيس وايكو. دونك غادي نجي وغادي ندير هادي كاشي ليزون هيليكويدال كطلب لينا اكس مع اكس اللي هو هذا، غادي نرجعو غادي نديرو لها افيشي وغادي نديرو اوكي. دونك بقاونا 3 دوكريت ليبرتي. دونك الميكانيزم ما يقدرش يتسيميلا حيت باقيين 3 ديال الدوكريت ليبرتي. شنو علاش هادشي ما يبغيش يتسيميلا؟ كاين هنا عندنا واحد المشكل بين هنا وهنا، حيت هنا غير درنا هاد الميكانيزم باش نجربو صافي باش نشوفو شحال سميتها السيميلاسيون. الا رجعنا ليه في الاصل ديالو كنلاحظوا ان هاد البلاصه هادي فيها اونغروناج، يعني هنا خاصنا نديرو ليزون اونغروناج، وميم شوز بالنسبه لهاد البلاصه هادي هنا كاين ليزون اونغروناج. دونك كاشيا فيها ليزون اونغروناج فاش غنديروها وغادي نديرو ليزون اونغروناج بيناش. ليزون اونغروناج كتطلب لنا ليزون بيفو 1 و ليزون بيفو 2، يعني هاد البيفو اللي كاين هنا وهاد البيفو اللي كاين هنا كندخلو ليزون هنا ديجا انا عارف بانني هنا ليزون بيفو هنا ليزون بيفو باغي ندير اونغروناج هما هاد لي بيفو اللي درت الاولين، غنكليك عليهم بجوج كياخدهم غندير اوبوزي حيت لي زونكورناج كيكونوا اوبوزي وغندير اوكي. كيبقاو لي جوج دوكريت ليبرتي. غادي نجي عاوتاني نعزل اونغروناج اوتوماتيكمون لونغروناج فاش كتاخدو كتعطيه ليزون بيفو الاولى وليزون بيفو الثاني كيحيدهم كيوليو عنده هنا. غادي نجي عارف بانني الثالث والرابع هما هادو حيت درت ليزون بيفو هنا ودرت ليزون بيفو هنا هما هذا وهذا حيت بقيت عاقل عليهم. دونك اوبوز داكشي علاش ملي ديرو لي ليزون بقاو عاقلين بالترتيب داكشي ديالهم وغنديرو اوبوزي وغنديرو اوكي. بقات لنا ان دوكريت ليبرتي اللي هي ديال الكوموند اللي ما عطيناش. هذا ملي كيدور هادي وهاد ليزون هادي اللي كاينه ليزون هيليكويدال هي اللي غنعطيو الكوموند كوموندي اون اونغل. تو سامبلومون دابا غادي نجيو غنكاشيو هاد لي كونترانت نديرو لهم كاشي باش هادشي ميبقاش باين بزاف. وغادي نجيو شنو غادي نديرو غادي ناخدو اكسبيريونس نشوفو هادشي واش فريمون مفيش شي مشكل ناخدو عاوتاني ناخدو اكسبيريونس نشوفو هادشي واش مفيش مشكل. هاد الاكسبيريونس باش تخيط ليها كليكو على ميكانيزم دو فوا
ناخدو هادي كنلاحظوا أنها كدير موفمون ولكن مكديروش شي موف. وي نسينا واحد الحاجة، بما أننا هذا وهذا كيديروا نفس الموفمون يعني كنأونكاستريو مع بعضياتهم، يعني هذا كنأونكاستريو مع هذا حتى هو أونكاستري مع هذا حيت كيطلعوا بجوج دقة وحدة. هذا حتى هو مع هذا أونكاستري، هذا مع هذا حتى هو أونكاستري. ونجيو ليكسبيريونس ديالنا شنو غادي نديرو ميكانيزم وغادي نديرو هنا غادي نزيدو واحد شوية، مثلا هنا نعطيوه واحد 800 باش متبقاوش 800 هنا نعطيوها 800 وغادي غادي نجيبو هذا. كنلاحظوا أن هذا كيطلع شوية، علاش؟ حيت ملي جينا الفيس معطيناش واحد نخرجو بعدا من هذا مزيان نطيحو في هاد المشاكل باش نفهموهم. هنا با دو فيس نعطيو واحد البال اللي مرتفع شوية، مثلا نعطيو واحد 9. إلا عطينا 9 اش غادي يطرا؟ ملي غادي نجيو نديرو اكسبيريونس ديالنا ميكانيزم غادي لاحظوا معايا أنه طلع هنايا ولا رجع غادي يهبط. دونك غادي ندير 0، غادي نجي الفيس وغادي نزيد فيه مازال اللي غادي ندير فيه مثلا هو واحد نعطيه مثلا 15 كاع معنديش مشكل. وغادي نجي هنا وغادي ندوبل كليك على ميكانيزم وغادي نشوف دابا الميكانيزم ديالي. غادي ندير انسيغي هنا وغادي نرجع هادشي كامل وغادي ندير انسيغي وغادي ندير هادي بحال هكا. وغادي نجي شنو غادي ندير دابا؟ غادي ندير نعزل الوقت شحال السرعة ديالو وغادي نسيميل كما كتلاحظوا الميكانيزم ديالنا هو سيميلي. دونك هادي نجيو نديرو لها اي فوالا. نتمنى تكونوا فهمتوا. اي